نعرض في العنصر الثاني اللي هو تحليل حساب النتائج حسب الطبيعة. لازم الطالب يعرف أولا قوانين حساب النتائج من الأعلى، ثم يستنتج من الأسفل، ثم يعرف نسب التحليل لحساب النتائج حسب الطبيعة. شو حساب النتائج حسب الطبيعة يا جماعة؟ خلينا التمرين. عندنا إليك حساب النتائج حسب الطبيعة. عندنا حساب سنتين 72 إنتاج السنة 1,200. عندنا استهلاك السنة المالية 500,000 زائد 270,000. قيمة المضافة لاستغلال إنتاج السنة ناقص استهلاك السنة 500,000. ثم قيمة المضافة نقصولها 63,000 تطلع 150,000. ثم نزيدوا لها 75 72 65 68 على النتيجة العملية 500,000. ثم عندنا منتجات مالية ناقص أعباء مالية تطلع 20,000. ثم النتيجة على الضرائب هي منتجات عملياتية زائد نتيجة عملياتية زائد نتيجة مالية 500,000 زائد 20 520,000. هنايا نسب التحليل عندنا أول نسبة هي معدل الإدماج. معدل الإدماج، ثم نسب تجزئة الفي ثم نسب تجزئة الأو بي أو، ثم المردودية المالية، ثم المردودية الاقتصادية. أول عنصر نبداو يا جماعة اللي هو معدل الإدماج. معدل الإدماج يساوي في على سي اتش تي، قيمة المضافة على رقم الأعمال خارج الرسم. رقم الأعمال خارج الرسم. سنكون يعطيني كونتيتي سي، لازم نحول اتش تي. يسمى نقسم على 1.19 أو تي تي سي على 1.17. هذه أول. سنكون يعطيني رقم الأعمال متضمن الرسم، نحولوه خارج الرسم. هذه سي اتش تي. جملة قابلة العملية تاعنا تساوي في هي القيمة المضافة، هذه 500,000 على سي اتش تي. سي معلومة ملاحظة، سي هو المبيعات، هو رقم الأعمال، وهو حساب 70، وهو حساب 700، وهو حساب 701. هذا هو كل سي عندي 500,000 تقسيم سي مليون هو حساب 70 يطلع لي شحال؟ 0.5. سمينا معدل الاندماج تاعي 0.5 تاعو في على سي اتش تي. نروحوا هكا نسب تجزئة الفي قيمة المضافة يدو منها 3 من الناس، 3 عباد يدو من الفي. أول الناس يدو منهم هم المستخدمين الخدامة، ثانيا الدولة تدي حقها، ثالثا الأو بي أو يدي حقه. سمى بالنسبة للمستخدمين، وعندنا بالنسبة للدولة، وعندنا بالنسبة للأو بي أو. جماعة أي حاجة باغي نقطعها هي تكون من تحت، هي تكون في القسم تحت، تكون في المقام. سمى في قلنا الفي يدينا هذا من الناس، الخدامة والدولة والأو بي أو. الخدامة اللي هو حساب 63، الدولة هو حساب 64 ضرائب، الدولة تدي ضرائب، هذا مش تعرف الدولة. بالنسبة للأو بي أو هو إجمالي فائض الاستغلال اللي هو الأو بي أو. هنا نحسبوا النسب تاعنا، عندنا 63 على الفي وعندنا 64 على الفي وعندنا الأو بي أو على الفي. شحال الأولى؟ 0.2. الزوجة شحال؟ 64 على الفي 50,000 على 500,000 0.1. 0.1. الأو بي أو على الفي 350,000 على 500,000 0.7. 350,000 0.7. ما تأكد لي الخدمة تاع الصحة لازم المجموع تاعها يساوي بالتقريب 1 أو يساوي بالتقريب 100%. كيما هنايا 0.2 زائد 0.7 زائد 0.7 خرج لي 1. هنايا بالنسبة للمستخدمين، بالنسبة للدولة، بالنسبة للأو بي أو. وكنفوتوا نسبة تجزئة الأو بي أو. الأو بي أو يدو منه 3 من الناس. شكون يدو منهم؟ أول عنصر يدو منهم هو الماتريال، التثبيتات. العنصر الثاني المقرضين يسالوني، أصحاب المقرضين يسالوني الأموال. الأخيرة خلاص النتيجة العادية قبل الضرائب هي العنصر 7 حساب النتائج
او بي او من الاسفل، او بي او من الاسفل. هنا بالنسبه للتثبيتات او بي او تدي من التثبيتات يدو من او بي او، شكون هما المخصصات الامتلاكات في سنه 68. عندنا المقررين يسالون حساب 66 اعباء ماليه، حساب 66. نتيجه عاديه قبل الضرائب، نتيجه عاديه قبل الضرائب. هنا بالنسبه للاشحال، هنا بالنسبه للاشحال، بالنسبه للاشحال 0.22، هنا 0.22، وهنا حساب 66 هنا الاو كيف 68 الاول. عندنا حساب 68 100,000 على الاو بي 350 تزاوج حساب 66 كيف يطلع لي السنه الثانيه 0.22. اخيرا نتيجه عاديه قبل الضرائب هذه 520 تقسيم 350 شحال؟ 1.48. تسمى باختصار الفي ا يريد منها الناس، يريد منها الخدام العمال، يريد منها الدوله، يريد منها النتيجه العاديه الاو بي او. بالنسبه للاو بي او كي نحب نجزئو يريد منه ثلاث ركنيات تثبيتات بالنسبه للمقرضين وبالنسبه للنتيجه العاديه قبل الضرائب. كملنا ربع معدل الانتاج، كملنا نسبه زياده الفي ا، كملنا نسبه زياده الاو بي او، بقات المردوديه الماليه والمردوديه الاقتصاديه. دونك نجول للمردوديه الماليه. المردوديه الماليه واش تساوي؟ تساوي نتيجه عاديه قبل الضرائب على رؤوس الاموال الخاصه، على رؤوس الاموال الخاصه. النتيجه العاديه قبل الضرائب نعرفوها، هاي 520,000. اما رؤوس الاموال الخاصه، هاي رؤوس الاموال الخاصه اللي هنا لا كلاس 1، الكلاس 1 تاع رؤوس الاموال اللي هي تساوي راس المال زائد الاحتياطات 106 راس المال، وهذه الاحتياطات، هذه هي رؤوس الاموال الخاصه. هنايا راس المال والاحتياطات نفترضوا باللي راس المال عندنا راس المال مثلا نقولوا 800,000 والاحتياطات 200,000. سمى راس الاموال الخاصه شحال؟ عندي مليون. افترضنا باللي راس المال 800,000 والاحتياطات 200,000 عندنا مليون. ومنه المردوديه الماليه تساوي النتيجه العاديه قبل الضرائب 520,000 على مليون، هل تطلع لي 0.52. هذه بالنسبه للمردوديه الماليه. نروحوا للمردوديه الاقتصاديه، اخر عنصر. المردوديه الماليه قلناها، نروحوا للمردوديه الاقتصاديه. المردوديه الاقتصاديه تساوي الاو بي او على الموارد الثابته. استاذ شنو هي الموارد الثابته؟ هذه الموارد الثابته تساوي رؤوس الاموال الخاصه، تساوي رؤوس الاموال الخاصه زائد الاقترابات اللي هو حساب 164. يمكن نحب ندير طريق رؤوس الاموال الخاصه واش تساوي؟ تساوي 101 راس المال زائد الاحتياطات 106 زائد الاقترابات 164. هنا عندنا 800,000 زائد 200,000 ونفترضوا بالاقترابات 200,000. نفترضوا بالاقترابات 200,000 سمى المجموع مليون و200,000. ومنه المردوديه الاقتصاديه تساوي على المردوديه الاقتصاديه تساوي الاو بي او 350,000 على مليون و200 وتساوي شحال؟ 0.29. سمى الطالب لازم يركز في القانون تاع رؤوس الاموال الخاصه ويزيد يركز في الموارد الثابته. الموارد الثابته اعم من رؤوس الاموال الخاصه. الموارد الثابته تساوي رؤوس الاموال الخاصه زائد الاقترابات. فاهمين يا جماعه؟
اتمنى لكم ان شاء الله التوفيق.